لو عضلات بطنك وجسمك ضعيفة، تعال اقول لك على تمارين لعيبة الكرة في الجيم هتخلي عضلات رجلك حديد زي لعيبة الكرة بالظبط، وهتوصلك لفورمة انت ما كنتش متخيلها. تابع الفيديو للاخر. اول حاجة هنعملها هنجري على التريد ميل لمدة 5 دقايق، وبعديها هناخد 5 دقايق برضو على العجلة. تاني حاجة بقى هنشتغل برازيلي اللي هو الاسترتش من الحركة. مهم اوي ان انا اسخن كويس اوي يا رجالة من الحركة، ده الدايناميك ستريتش، عشان اقدر اشغل الدورة الدموية كلها في جسمي وعضلات جسمي كلها، عشان امنع الكرامبات والاصابات اثناء التمرين. لازم اسخن جسمي كويس جدا. هي انت كلاعب كوره هدفك في الجيم انك تنمي عنصر التحمل وبرضه عنصر القوه، بس انا النهارده هشتغل عنصر التحمل. فمهم جدا انك تلعب من 15 ل 20 عده بوزن المتوسط او تحت المتوسط، مفيش مشكله، اهم حاجه تقدر تجيب ال 15 ل 20 عده. هنا هلعب كل رجل لوحدها 8 عدات، وبعديها هشتغل برجلي الاتنين 8 عدات برضه. هخش برضه على جهاز الليج بريس ده، هشتغل برضه من 15 ل 20 عده 4 مجاميع. لو ما عندكش الجهاز اللي فات ده تقدر تخش على الجهاز ده برضو، نفس العدات والمجاميع. بعديها اخش على تمرينة الطعن، هخش برضو من 15 ل 20 عدة 3 مجاميع. وبعديها على جهاز الخلفية برضو من 15 ل 20 عدة في 3 مجاميع. وجهاز الضمة طبعا مهم جدا، هشتغل برضو من 15 ل 20 عدة. وادي جهاز السمانة من 15 ل 20 عدة برضو. وطبعا ما ننساش عضلات البطن ان هي حاجة مهمة جدا، ولو ما عندكش الجهاز ده اشتغل على الحاجات الحرة عادي، مش لازم اجهزة. هنشتغل بطن كويس جدا، هنشتغل 4 في 15 عدة. وهتفنش التمرين بتاعك بالستاتيك ستريتش، اللي هي التمارين اللي هي الاستريتش مش ثبات، اللي هي بيتقال عليها تمارين الكول داون، اللي هي تمارين الراحة بقى بتاعتك اللي بتساعدك على الريكفري بتاعك. مهم جدا انك تقف 15 ثانية على كل عضلة، وتشتغل طبعا رجليك الاتنين، وتاخد وقتك في الاستريتش كويس.